السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ وياكم بشار. اليوم راح نلعب او نشوف المارد الازرق، هل يعرفني او لا؟ خلينا نجرب. هاي الشخصية الله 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 لا يوفقك. لا، هاي الشخصية تعيش بمصر؟ لا عيني. هاي الشخصية تتكلم اللغة العربية؟ لا يبا، أجنبية. اي اتكلم. اي شخصية يوتيوبر. هاي شخصية من اصل عراقي؟ نعم. لا تفكر بعلي شاكر. هل يطلق الشخصية لقب ملك يوتيوب عراقي؟ لا يعني. هاي الشخصية متزوج؟ عيني بعدني. هاي الشخصية مشهورة بسبب الألعاب الإلكترونية؟ ما مو مشهور. هاي الشخصية يرفض إظهار وجهه؟ نعم. هل تضع قناعا على وجهه؟ لا، ما أضع قناع، باع وجهه صار بيه. هو لدى شخصية أكثر من 100,000 متابع؟ إن شاء الله، إن شاء الله. لا. هاي الشخصية بنفس عمرك؟ هو أني جاي أفكر بروحي. إيه. هل تقوم الشخصية حاليا بإجابة على بعض الأسئلة؟ لا، ما أدري أنا. هل ولدت الشخصية في نفس يوم ميلادك؟ أنا أتكلم على روحي، راح تقول نعم. هاي شخصية مواليد من 1000، عيني هسه ايش قد عمري أنا؟ عمري 11، من 2013 مواليدي. لا. هاي شخصية مشهورة في جميع أنحاء؟ لا عيني، الظاهر لا. هاي شخصية من الانمي كلاند؟ لا. هاي شخصية في أسرت؟ لا. هاي شخصية من أي غير هاي قيمة رقم 9؟ شنو احنا لو لا لابس 7 ما لا لا. هاي شخصية موجودة في العراق؟ نعم. هاي شخصية تحب عصير الموز؟ ما أدري. المهم، هل الشخصية باحث لغوي؟ كل شي ما افتهمت أنا، لا أعلم. هاي الشخصية من أصول مصرية؟ لا. هاي الشخصية من أصول سعودية؟ لا. هاي الشخصية هل أحد أبناء الشخصية مشهور؟ أنا لا عندي أبناء ولا متزوج. هاي شخصية تحب السمسم؟ لا، ما أحبه. هاي شخصية تعيش في السعودية؟ لا. هاي شخصية إيه أحب البقلاوة. هاي شخصية تحب الرمان؟ نعم. من هو؟ أنا أفكر حسين عراقي. من هو أصلا حسين عراقي؟ يابا خلينا نعطيه فرصة ثانية. استمر. إيه لا، لا تستمر، لا تستمر، ارجع من البداية. طلع الإعلان، خرج طب بعد الإعلان. المهم شباب ما عرفنا، فكر بحسين عراقي، وحسين عراقي يعني هذا مو أنا اسمي بشار علي. لازم يطلعني، لازم يعرفني. لا لا لازم. ها عيني شلون يحصل الإعلان؟ عيني روح. no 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 no، وين ال X؟ لا طبعا ما عرفني المارد، ما ادري ليش. يلا 1 2 3 يلا. عليك تفكير بشخصية حقيقية وخيالية. يلا لعب لعب. يلا. هاي الشخصية يوتيوبر؟ نعم. هاي الشخصية أنثى؟ لا. هاي الشخصية تعيش في السعودية؟ لا. هاي الشخصية مهرجانات؟ لا. هاي ايه مشهورة؟ لا. ايه سبب ماينكرافت؟ لا. هي انا ما العب ماينكرافت، لا ما العب. لا. هي شخصية تلعب ببجي؟ لا. هي شخصية ملك العرب؟ لا. هي شخصية يرفض إظهار وجهه؟ أنا لا، مطلع وجهي بالقناة. هي شخصية متزوجة؟ عمي توني بديت أنا. لا. هي شخصية من الأردن؟ لا. هي شخصية أخ يوتيوبر؟ لا. هي شخصية هل تعرف ببجي موبايل؟ لا. هي شخصية من بغداد؟ لا. مولودة بالعراق؟ ايه. شخصية عربية؟ ايه. هل شخصية معروفة عن طريق؟ ايه. هل الشهرة مرتبطة بكرة القدم؟ لا. هل شخصية تحارب العصابات؟ لا يا عيني. هل نجحت في عمي شنو هي ابتدائية ما خلصت. هل الشخصية يتابع؟ حسابها أكثر من مليون؟ لا. هل الشخصية على معرفة شخصية بك؟ كل شي ما افتهمت، أنا لا أعلم. هل الشخصية طفل؟ أنا طفل، الله لا يرضى عليك. يعني أنا مو من ممكن. يلا، هل الشخصية معرفة بعائلتك؟ عني عمي، أنا جاي أفكر بروحي، هو أنا أعرف نفسي شنو. أي، هاي الشخصية من الأنمي؟ لا. هاي الشخصية؟ لا. هاي الشخصية تعيش معك في نفس المنزل؟ هو جاي أفكر بنفسي، من هذا بالضبط؟ أنا أفكر أنت هو. نعم، جابها صحيح، جابها صحيح. إذا شباب، المارد الأزرق عرفني زين، ويعني عرفني. شباب، لا تنسون، راح نفكر ب YouTuber ثاني أنا أحبه شباب، YouTuber اسمه مصطفى Game Over. هذا YouTuber أعشقه وأحبه وأتابعه، وأنا يعني من المعجبين بيه، من المعجبين. هسه خلي يخلص الإعلان. بعد ما خلص شباب، شو راح نفكر بمصطفى Game Over. وهاي عبالكم انا غبي. يلا، فكرنا بمصطفى Game Over. هاي شخصية على معرفة الشخصية بك؟ لا، هو ما يعرفني بس انا اعرفه. هاي الشخصية ترتدي ملابس رجالية؟ شاشة نسائية. مصطفى Game Over، رجل. هاي شخصية متزوجة؟ نعم. هاي شخصية YouTuber؟ نعم. ولديها أولاد؟ لا، ما مستوى متزوج. لا، مو سوري، هو ما يعيش بالسعودية. من الأردن؟ لا. أصل عراقي؟ إيه، يلعب ماينكرافت. مرتبطة باللون الأحمر؟ صح. هي إيه. من هو؟ مصطفى جمال، صحيح. يعني مصطفى Game Over، مصطفى جمال نفس الشيء. أوه، عرفه بسرعة. شو هسه راح نفكر؟ ما نفكر شباب. بعد هذا آخر شخصية راح نفكر بيها، آخر شخصية اللي هي يا شخصية. شباب، كتبوا لي بالتعليقات يا شخصية نبحث عليها، كتبوا لنا بالتعليقات. شباب، أنا راح أقول علي شاكر. راح نفكر بعلي شاكر. علي شاكر أنا ما أتابعه أو ما أتابعه ولا شايفه، بس سامع بيه، بس ما أتابعه، بس يعني ما متابعه، بس أنا أعرفه اللي هو علي شاكر، يوميات واحد عراقي. ابدأ. هي شخصية YouTuber؟ اي. هي شخصية أنثى؟ لا. احترم نفسك ليك، احترم نفسك. لا لا، هو لا، ما يلعب ألعاب روتينية. لا والله يلعب، نعم يلعب. هي شخصية أصل مصرية؟ لا. هي شخصية أصل عراقي؟ اي. مشهورة؟ لا. هاي الشخصية تلعب ببجي؟ هاي شكل يلعب ببجي، ما متابعة. لا. هاي الشخصية اي. هاي شخصية تجي تلعب ماينكرافت؟ لا. هاي الشخصية تحترف؟ يلا خلينا نقول ايه. شنو هاي؟ يا لعبة؟ لا لا لا. لقب؟ اي. لا يا اي، عندي اكثر. هاي شخصية، هل تحب الشخصية علي شاكر؟ ايه انا احبه. ناحية بغدادي؟ ايه هو بغدادي. Heroes، YouTuber، ماينكرافت. هاي يلعب ماينكرافت. لحظة، من هذا Heroes؟ هو علي شاكر. فيا شباب، خلصنا من المقطع. لا تنسون ال like والاشتراك، ومع السلامة. وكتبولي، لا تنسون تكتبولي نبحث على اي واحد، اي شخصية نبحث عليها. ويلا مع السلامة، مع السلامة، واتمنى الصوت واضح عندكم.